الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله وآله وأصحابه أجمعين. الدرس السادس من شرح منظومة الرحبية من علم الفرائض. وصلنا إلى باب الفروض المقدرة في كتاب الله. في الدرس الماضي دروس دربته في الدروس المتقدمة كيستي كبر ما هو علم الفرائض؟ علم الفرائض ما جبته قراني فقه المواريث وما يتصل به وعن علمي كانت مطن وعن علمي كانت جيسو وعلم الحساب الموصل لمعرفة ما يخص كل ذي حق حقه من التركة. موضوع علم الفرائض التركات ما هي؟ ما تركه الميت والميتين يستوي تركة جرما جتو قرآن. التركة هي الشيء المتروك والترك هو الإبقاء. واصطلاحا كل ما خلفه الميت من الأموال والحقوق الثابتة له مطلق. وأركان الإرث أركان الآل ماذا؟ ثلاث مال وحق مورث ووارث وحق موروث. وشرط الإرث شرطين الإرث ثلاث: تحقق موت المورث وتحقق حياة الوارث والعلم بالجهة. وأسباب الإرث ثلاث: مالس النسب والنكاح والنسب والنسب. نستمع لكم إلى الأبيات في اليوم الغد إن شاء الله. الحب ما يدفع. وموالي الإرث كم هي؟ ثلاثة. هي رق وقتل واختلاف دين. موانع أسباب إرثي كرانة موانع إرثي كرانة. والوارثون من الرجال 10 بطريق الاختصار وبطريق البسط. والوارثات من النساء 7 بطريق وعند الاجتماع يروني والاتقاب من نعم قتال جنودرا ها بنت بنت الابن والأم الأم والزوجة زوجة أخت شقيقة أخت شقيقة. مسألة كانوا جنة الجنة هاي ما نكاح القصب ما جاز أصاب الفرودي مالي أسروباني وأما لتنبلنتو وأن سباتين بلنتو كولامو ولا إن كني أكافرما نسبا مالي نمتيك غربما كيس جو غربما زبر كالعدم كيس على باس يجد أكوان أجتي تولا ودا تولا كوان ما كان بعد وان تبي
حكمي بيتنا سباق الصيفة ايش يديروا ولا الراية ورقم الحلال للرجال ثلاثة أب ابن زوج ابن هاي في إذا اجتمع الرجال والنساء حلالا ينفذون أب أم زوج ابن بنت عليه سلام الجنة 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 أمين كيس الجنة هذا إلى الجنة هاي للأبي السدس هذه تكاتب قرون الجنة فردي دينار الباب للزوج الربع لوجود فرع الوارث والابن عصبة عين الرزق إذا اجتمع السدس والربع من 12 من 12 للأبي سدسه 2 للزوج ربعه 3 للابن عصر الباقي كم 7 أي تقول أليس كالتوجه تاني؟ نعم أي إذا اجتمع الرجال والنساء الذين يرثون الأب والأم والزوج والابن والبنت وأما الوارثات من النساء إذا اجتمعت البنت للبنت النصف نصفي وكل لما بريس للبنت للبنت السدس واحد على 6 أي للأم السدس للزوجة الثمن لوجود العباد للأخت الشقيقة عصر المسألة من كم؟ من 24 لوجود السدس والثمن النصف داخل في السدس والسدس متماثلان نأخذ أحدهما ثم ننظر السدس والثمن بينهما توافق في النصف نضرب وفق أحدهما في كامل آخر والحاصل 24 وليس لك جنات التدريج سوتان كميتي كاما كميتي كل لما تكاما كميتي نقدر يبرد تكاما جنات ضابطة كبس آية للبنت نصفها 12 للبنت سدسها 4 في 6 4 في 6 24 للأم سدسها 4 للزوجة ثمنها 3 في 8 24 والباقي كم؟ 1 زائد 3 4 زائد 3 8 زائد 4 12 زائد 12 24 أي للأبي الآن نجعل الفروض للأبي السدس لوجود فرع الوالد للأم السدس لوجود فرع الوالد للزوج
الربع لوجود والابن مع البنت عصر. المسألة في كم؟ من 12 لاجتماع السدس والربع، والربع والسدس متوافقان بالنصف. للأب سدسه وللأم سدسها وللزوج ربعه 3 والباقي كم؟ 7 7 زائد 7 5 زائد 3 زائد 2 زائد 2 12. 5 لا تنقسم على الابن والبنت. لا تنقسم. ابني كان كبنتين بوني جرمي كبونا 3 سليم علي اليومنا رلمان ورلم ميكتا صدميجا صدميج للأبي 6 للأم 6 للزوج 9 وللبني والبنت 15 15 على 3 5 5 للابن 10 وللبنت 5. انتهت المسألة. ولي قبل سري مسألة لافة أي أغير ركيزة المثال أغير ركيزة أغير جنة أغير وبوتا سري سي كمين yeroo qoonnu keessatti ibniin bootaa meeqaa dhaabbata? 2 sitti naa idee mataa si 3 asli masalaa keessa rukuti tasxiyaa ay asabatum ma'a ghayri yeroo kana wajjin jiraachuu asabatum bil ghayri gaafa kamii binti maal علم عصبة بالغير عصبة مع الغير الآن عصبة بالنفسين أي بني عصبة بالغيرين بنتي عصبة مع الغيرين أختي بنتي أختي شقيقة بنتي لا في بنتي وجي وجرات مالنا عصبة مع الغير. لا مع الغير من الناس لم يكن. عصبة مع الغير ينقر موجين جرات جراني أبي جزء كورا يجران جري فرنان سين وجران جيم التلال وجران ماله أدا كود يجود. أما بنتي لو في عصباته ونندسون gaafa namni si wajjin jiraate asabatu maal jenna bilghayr ja'alaha al-akhu asibatan fahami amma jarri kun asabaa siin taafin sabas jarri wajjin jiraachuudhaan asabaataa faham ayyan la itti dhufna asabaa keessa الرم ودرسين كين الرادة الفروض المقدرة في كتاب الله. الفروض المقدرة في كتاب الله كم هي؟ 6 باب بيان الفروض المقدرة في كتاب الله. فرضوا لكم توتات كتاب ربي كيست في كتاب الله. أقول الفروض جمع فرد جميع فرديت وهو في اللغة القطع مر والتقدير لكود والبيان فقلت وفي الاصطلاح جزء لكي قود مقدر لكمات من التركة تركات لوارث خاص لا حاجة لقول بعضهم الذي لا يزيد إلا بالرد ولا ينقص إلا بالعول لأنه ليس من تتمة التعريف بل الأولى إسقاطه لإيهام خلاف المراد. فائدة الفروض التي ذكرت في القرآن العزيز منقسمة إلى 3 أقسام
مبين مقدر محدود وهي الستة المعلومة التي ذكرها، والثاني غير محدود وغير مقدر وهو بيان إرث الأولاد الذكور مع الإناث. يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. أولادك سنكيت ربي سنيد آما للذكر إيرافي فكي قودا دربالا ما تجرى جدي مالي قبينيا كيسا مرغتا كمالا مرغتا ملينا لا مرغتا. والثاني محدود مبين ولكن لم يسمى مقدار وهو إرث الأب معلوم كما في قوله فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث وما بقى أن يبتاج للأب فلأمه الثلث فعلم أن الباقي للأب. واعلم بك بأن الإرث نوعان المنقود لما فرض فرديدا فرديدا قالوا قود بكم توتاتي وتعصيب تعصيب في تني دالودا على ما قسم أكقود من رد. اعلم أيها الناظر في هذا الكتاب وهي كلمة يؤتى بها لشدة الاعتناء بما بعده فرض وتعصيب. قدم الفرض على التعصيب لكون الإرث به أقوى بدليل أن صاحبه لا يسقط وإن استغرقت أصحاب الفروض التركة بخلاف العاصب فإنه يسقط حينئذ. وبعضهم جعل الإرث بالتعصيب أقوى بدليل حيازة المال إذا انفرد وبكونه ذاكرا بخلاف أصحاب الفروض فإن غالبهم إناث ورجح بعضهم هذا القول. كم الرجال فردين دالو تجالا مو عصبان دالو تجالان أمرا اعتباري يوغري عصبات تجالا كابين يقدا فرتا يوغري مو فردي تجالا إنن كفو فكزي جزنا تجالا. واعلم بك بأن الإرث نوعان هما فرض علمي واجبان دالو فرض مقدر وتعصيب في دني دالو على ما قسم أكقود من رتي في الكتاب والسنة. فالفرض فرضين فالفرض أي فالفروض المقدرة في كتاب الله فرض الفرض أي الفروض المقدرة في كتاب الله فروض نقدر متوتات في نص الكتاب نص كتابك في دليل كيست هو الكتاب ضافا بيانا نسين كتابته 6 جاء لا فرض فردين ينجر في الإرث سواها جان كان مالي البتة مريد أصنع قطع مصدر فعلي بديتي أبت بتة نصف نصفي وربع ربعي ثم نصف الربعي نصف ربعيت والثلث ثلثي والسدس ثلثي نصف ما لما كيسا ربعين أو كيسا نصف الربعي ربعين نصف الربعي قد كيسا طب مالدا قابس ثمانية. والثلث ثلثين سدي كيسا والسدس جا كيسا بنص الشرعي نص شريعات كذات هذه كلها كائنة بنص شرعي. والثلثان سدي كيسا لا وهما التمام جر لما نقوتونا فاحفظ فكل حافظ إمام مات وهما جر لمني التمام بوت ثلثاني بوت وانا قلتني أما دبتني كوان أما دبتني بوت ثلثاني بوتا وانا أما ماليتي دبتني. فاحفظ فكل حافظ إمام.
أقول الإرث المجمع عليه نوعان إرث بالفرد وإرث بالتعصيب لا ثالث لهما ثالث نين لا ثالث لهما يو فردي لا في ردي يو تعصب متدي فردا وردا كجره فالفرد في نفس الكتاب العزيز ستة لا سابع لها في القرآن العظيم قرآن قداك والبط القطع والفروض الستة وهي سيني النصف نصف والربع والثمن والثلثان والثلث والسدس وكلها بنص الشرع وكلها كائنة بنص الشرع أي القرآن نص القرآنات نعم لنا فرض سابع فرض تربى فن ثبت بالاجتهاد اجتهادا وهو الثلث الباقي للجد في بعض أهوال ساكت مع الإخوة ولما فرغ من بيان الفروض شرع في بيان مستحقيها فقال أما الفروض المقدرة في كتاب الله كم هي؟ الفروض المقدرة في كتاب الله 6 المجمع عليها جتشود أما للرائقة جنة المختلف فيها الرائقة وأما السابع الذي هو ثلث الباقي فخرج بقولنا بنفس القرآن وإن كان في الحقيقة في بعض صوره راجعا إليها النصف نصف وفي 4 لغات تثليث نصف كيف كرامة واللغة الرابعة نصيف تسني كرامة وبدأ به لكون أكبر كسر المفرد أبار رئيس الرجودة وأن أبار الرجودانس أكبر كسر المفرد ثلثان الرائد ثلثان مفرد واتر لما وكنت أود لو بدأوا بالثلثين كما بدأ الله بهما حتى رأيت أبا نجاء بدأ بهما فأعجبني ذلك النجاء كان عليه وذكر في القرآن وذكر دبة من نصفين قرآن كتبوتها سجل وإن كانت واحدة فلها النصف ولكم نصف ما ترك أزواجكم ولهم أخت فلها نصف ما ترك والرابع وهو نصفه نصف النصفين والربع وهو نصف وفي 3 لغات ضم الباء وتسكين ربع ربيع جدًا ربع بوتالا متدبة القرآن كيسا فإن كان لهن ولد فلكم الربع مما تركنا ولهن الربع مما تركتم والثمن وهو نصف ربعيتي وفي 3 لغات ضم الميم وسكونها والثالثة ثمين وذكر في القرآن في موضع واحد فإن كان لكم ولد فلهن الثمن والثلثان وهو الثاني في عبارة التدلي وهو الذي بدأ الله به وفيه لغتان ثلثان كيف كرامة وذكر في القرآن في موضعين فإن كن نساء فوق 2 فلهن ثلثا ما ترك فإن كانت 2 فلهما الثلثان مما ترك والثلث ذكر في القرآن في موضعين وهما في قول وورثه أبواه فلأمه الثلث فهم شركاء في الثلث والسدس ذكر في القرآن في 3 مواضع وهي قوله تعالى لكل واحد منهما السدس فلأمه السدس وله أخ أو أخت فلكل واحد منهما السدس ولم يتعرض الشارع لقول الناظم فاحفظ فكل حافظ إمام حفظ قلتنا ما حفظ إماما دربوانا ونحن نتعرض لذلك فنقول الحفظ حفظ جتون ملكة أي صفة
يقتدر بها على تأدية المحفوظ وأنا فذن كان جيسسو دبجورة واندندانو فكأنه قال اعلم أيها الطالب ما ذكرت لك من الأصول تلجأ فقط عجبا من جاء فجان سريت قلبي تدين من الله فار أوائل أكبر نتين تكوس الفاتحة فكاتا ملي سيرة ساديم سسار جنان تو خلاص فكل حافظ إمام أي مقدم على غيره ممن لم يكن مثله بأن كان أدون حفظا أو لم يحفظ شيئا والأولى للطالب الجد والاجتهاد وملازمة الاشتغال وإدامة التذكر لما علمه من الأصول فقد ورد أن آفة العلم النسيان بل العلم لا مكرتين العلم لا دو وقال بعضهم ما منعهم عن الوصول إلا تضييع الأصول واني سدركاك أبونا مرد علمي برو رانا مرد بورا ولا بورا عايدا إلا تضييع الأصول وينبغي تقييد العلم علمي برسو هدون بالكتابة برسو علمي هدون برباجزار لما ورد قيد العلم بالكتابة وقال بعضهم العلم صيد والكتابة قيده قيد صيودك بالحبال الواثقة فمن الحماقة أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة العلم علم صيد وأنا دمس والكتابة قيده حبسه وأنا صيد قيده صيودك العلماء دم سماكن بالحبال الواثقة فمن الحماقة بقم الرأي أن تصيد غزالة وتتركها بين الخلائق طالقة على قد فمتوتاتي ويدل أدم سنجيت ويدل أدم سن الفروض المقدرة في كتاب الله 6 ما هي الفروض؟ الفروض المقدرة في كتاب الله 6 هي النصف والثلث الربع 2 على 8 2 على 8 سديت الرأي لما يوفون معين ربع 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 مو ثمن ربع سديت الرأي لما يوفون ميك ثمنة ثمن لما يوفون ربع ربع أفر الرأي لما يوفون ربع أفر الرأي لما يوفون ربع أفر أفر التدابلي وأول فرق تزول التدابل لما سديت الرا لما سديت الرأي ما مي متى ربع هاي ثمن 1 على 8 هاي الثلث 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 1 على 3 2 على 3 ثلثان 1 على 6 السدس سدس عرفوا ما الباقي تمت تم هاي وما يأتي الفروض المقدرة في كتاب الله الفروض المقدرة في كتاب الله 6 هاي جنبها هذه الفروض لها طرقات تجارية
طرق التدلي وطرق الترقي وطرق التوسط ترقي تدلي بين طريقة ميقا قبا ثلاثة. هذه طرق التدلي كما دبت كنت طريقة ماليتي تدليتي قدار راقدي ديمي ميا كم جده نصف وربع ثم نصف الربع والثلث والسدس بنصف الشرع والثلثان قال راقدي ماد توسط أنت نصفي دبته نصفي دبته ثلثانا خيرا بيدي راقد مليو سو توسطته توسطتوني قدا دبته تقا دبته جچورا جانب كلامتي كتوسط هذه طريقة التدلي وللفرضيين في ذلك عبارات ثلاث طريقة التدلي وهي أن تبدأ بالكسر الأعلى إلى ما تحته كما ذكره الناظم طريقة الترقي وهي أن تبدأ بالكسر الأدنى ثم ما فوقه كما ذكر المحشي والثالثة من الطرق الوسط وهي أن تذكر الكسر الوسط كسر وسطي لبتيتو طريق وسط وهي أن تذكر الكسر الوسط ثم تنزل درجة وتصعد درجة كما في المحشي ثلثي ثلثان مالي نوتي كسري سجبا جن مدير سلساني كسري جبانا لا كسور العلي بالكسور النظر إلى الكسور سجبان ده كسورة قدني بايته كسورا باين نلاليت النظر إلى الكسور الكثير والقليل كستا نصفي دبوسي كم عيش أما تديمنا شراني كانت حتى ما صدرا ما أكمل تديم ما أرجع نسوم بريليو خنان كانت فامون دندو آية عبارة الترقي الثمن تركنا سرا يقول الثمن وضعفه وضعف ضعفه والسدس وضعفه وضعفه وضعف ضعفه طريق هاي طريق الترقي لها طرق لها طرق الفرق الثمن وضعفه الثمن وضعفه وضعف ضعفه الثمن وضعفه وضعف ضعفه والسدس وضعف ضعفه ضعف ضعفه الثلثان ونصفهما نصف يعلم وهو يقال الثمن وضعفه وضعف ضعفه والسدس وضعفه وضعف ضعفه ومنها طريق التدلي وهو الثلثان ونصفهما ونصف نصفهما ونصفه ونصف نصفه وأولى من ذلك التوسط بينهما قد يعلم من يتي وسط تودا بأن يقال الربع والثلث وضعف كل ونصف كل فتصعد درجة وتهبط أخرى والكرة قد يموت يروى كان جنو
الثمن إذا ضعيف حصل الربع. لا الثمن ثمن تضعيف يروقود بيقطع ربع حصل الربع. وضعفه ثمني كان مو يروق جابوت النصف ثمني يروق جابوت مالتا نصف. إفا ربعي مو ثماني نايس. ربعي ده چابر ہے ضعف يجي بيارا الثمن وضعيف ضعيفه الثمن وضعيفه ضعيفه السدس. السدس اقرأ أيضا وضعيفه ضعيفه ليش؟ بود موجود بود لا الثمن صديقي ذاته وضعيفه سوري ده چابر بيقطع ربعي ده چابر مالدا نصف. سدس ده چابر ثلث ده چابر ثلثان. ثلثان بولا لا ثلثان المعني ثمن جد هنا ربع جد هنا نصف جد هنا ثلث. هذا ثلث هذا ثلثان. هرقي حسب وانا جتيجرو تلالي حسب وانا الرافودا متلالي اما حسب الكورتي يورو لي وانا نجتيتي الرافودا ملالي اسمال الرافودا ربع ثمن ربع نصف أكتر جنيه أما سمو جاسو لسي وانا الرافودا موفي ونسى عمل الرا إلى اليوم سدس ثلث ثلثان حسب وانا الرافودا مولال. إفا أي شيء كارل السؤال النظر في الترقي باعتبار ما يؤخذ منه. باعتبار ما يؤخذ منه. باعتبار وانا الرافودا موت لا باعتبار وانا الرافودا ميولا سمني الرا كم تلبتك واتوكو سديتي كيني توكو الرافوچو تكتم جاتي كيني توكو الرافوچو تكتم أنا بجوا لديم. أي باعتبار ما يؤخذ منه تي خنا خنا يوم التلال هم دول ديمون. سلما كيلال ماجد باعتبار ما يؤخذ منه. باعتبار سديتي جاكنا يودال هم دول ديمون. أسديدي دي ميره اعتبار ما خزايولا لكن تربط سلسل أنا بيتكال جري لاله باعتبار محلي دي محلي أخذيت إفهم؟ وسوما خذي إلى اللي سلا كم تربوكا سلسل تربوكا أميرا أتاها نيجي تربوكا أي كنت طريقة ماليتي طريقة ترك هاي ضعيفين دي بيصير يجيبوا قبل هذا ضعيفين دي بيصير أما كين أما كاران اللي باعتباري نجمع كبيتي مال جري يرو قران نصف ربع
بيتي كبيتي نصف وربع ثم نصف الربع والثلث والثلثان أصارت يوم الجنين والثلث والسدس والسدس والثلثان ما طريقة شرعي مالي جن طريقة مالي دي تدلي تدلي قليلين قدام قليل لا كمت واتوكو لما تكاني توكو راهو چوتك كتم سديتي كي نيالما چوتك كتم سديتي كي قليلين اعتبار مالي دي ما تلا مالي اعتبار ما أخذ على لسكين قدام على أكمل أيولين نيجين أكمل تلين ثلثاني دي لا غررين تو ما ثلثاني نسبي جالو دي ما أخذ ولا ثلثانا مو نسبي جال Haraki agate gaba taraki te jagate wala rabura meti kam te rachana mas taraki taraki ما أخذني نظري كرا دادا دي gara dajjal asiti yo asiti la lebana mal la ne dajjal rai gara meti gal yemnu ikati gal wa fudam wa to ko asiti le rabu le rabu ne asiti mo ne rabu saditi kan nyela ma pun जाति के नियम ऐसा नहीं हुआ अब सुल्तान है सुल्तान तो जाति के नियम कहूँ ने लमफ सूरा का बिराती बर रहा हूँ ना गावा सदिर लमा बर्रेसी नहीं हो गावा सूरा का चीतो सदी सदिर लमा बर्रेसी सदिर लमा बर्रेसी सुल्तान सूरा गावा सनात मान होगा सूरा गावा सनात Tariqa kasitin jem wajari aketin jem amma tariqa na mal kulan siga na kamudan ape atmi ke se tariqa ka pokadin musilan mal nan musilan kana la mudani umme ul sulusi uno ya oi أبيت بريس مالي هو اللي راكب ولا موسى مولته له هذا دم باسو جلالا غافة تركيو غافة أنا مالته سورة كسيتين تدليت مجار لغتي تكمل تمام kan ini ada lainnya kan ke biaya sih kakak dia nak kalau sama sera baru tidak apa macam bahasa nak ngomong semua ni berada di kana nyesi ko tulen nan agal mo ano me logo ono jawa kana mal rade ne tariqa mali di tariqa tajalli jawa kana ne ko dilal mali ne معبود من ولا أنا تقول إيه وأنا الرابونا مكان يولا لبوتون لكم تقول دارا معبود منو تقول دارا معبود منو كيسة سلا نسبي بوت لنا نجارة لنا مو نسبي جارة معبود منو كيسة معبود منو سديد الرابونا سديد الرابونا dia الرابونا مترجع Jalan agama mani, sejauh mana mani kan? Amma asli fakirnya sulusana bi maru ijlal, nisi wa ijlal. Am tu jar, am tu jar, sulusana jar kam.
واتوكو بوتا قدي كيسه فرچو مو اركا سديتي كيسه اركا فرچو چا akka sadii fi bakka lama jecha. جاوا من مالو جالا رت جاوا من مالتا مالتا يجو ترقيته نوتي تدلي ماجر رامي ره تدلي جار نوتي لابنو اسي سديت كجرن اسي توجا انو شكارا گدينو محلي اخدي کے سدي بجا راگدي سديت راگدي كريجه درجات اما محلي فروض نكون بادو دي كده ميگته سديتي في جا سديتي جا سديتي الا كده ndane sana dua udah nisfi mega rahu سديتي rahu ربوعي سديتي ثمني سديتي سلوسي جار سلوسي جار نصف ثلثان جار بنظرة بسيطة أمر مالا سديت ما جاء كافة ترقي كيسد إيه؟ ترقي كيسد مأخوذة تلا لرا مأخوذ Maakuuta dalaala moo maakuuta? kanas kadulaan maalini gaafa tarakkiimo asitti maal laalle maakuuzaa fi maal laalle asitti maakuuza ilaalle maalli ilaalle نصفي وإلا maal taasunis suuraa kanatti oggumata نصفي مالي في سدسي درسان نصفين مالي سدسي درسان sun maalli waan ta'e ilaalle asitti gara ilaale asitti maalli kana ilaalanii asittoo gara ilaale amma simmoo suma ilaalle nisfii fi maakuuza ilaalleen maakuuza ilaalleen nisfiidhaa fi sulusaana yoo ilaalle kamtu jaalle ثلثان ثلثان جاء سدسي سنة آية طريقة آخر نكتفي بهذه الطريقة أم نقرأ الجميع آية أما سورة ترقي في مالك راني تدلي مالك التدلي ونو الترقي طريقة في طريقة كمي توسطات هي تقرؤون فيها ثلث الباقين كالنجد ثلث الباقي يسين سني اجتهادا ثبت وهي مختلف فيها سورة ثلث الباقي ثلث الباقي زوجته عظم أبشر ما سنقبان مالين سورة مجرد سنقبان مالين سورة مجرد أما للزوجة الربع للأب للأم الثلث والأب عصر المسألة من أربعة للزوجة واحد أي هذا بيت قبيلي مية كمية دالشنا ثلث الباقي كنا قبيلي قدر سليم أمي لنا جنيزا وفي الحقيقة هي ربع ثلث الباقي معرفي ثلث الباقي يتني سينو ربعا جناني فالي أمي الثلث جيرت بيني موافقة لما في القرآن وإلا في الحقيقة هي ثلث الباقي ولله إذا ثلث ما دالو قبل جاء أكم غوثري مسألة كبراتك أكم تكيسو أكينو تكينو أمي جبرينا ملما إيجانا ملما تاني أبيني كورا لما تكين ناي كنا بني أبيني كورا لما تكامل للزوجة
ربعها ثلاثة. وللأم ثلثها ثلثها من 12 4 من 12 4 والباقي كم؟ ها؟ خمسة. 4 زائد 5 9 زائد 3 12 أكنت كودو كم نملة لا نخالف ما في الكتاب ولا لما تكاوت جري قبتني يوترا ونم تسلو سلباقي تيجي نوجس ما سلو سلباقي تون نوجس مالك سلو سلباقي تيجي أبارا لما كنينه هذا ما أبتو كنينه كل ذكر وأنثى بمنزلتين للذكر مثل هذه الأنثيين كل ذكر وأنثى بمنزلة واحد منزلاته كنت كجراني للذكر مثل هذه الأنثيين أنا ثلث الباقي متولد جيسه ثلث الباقي متولد جيسه أبانا شعبي إيجا بانا شعبي للذكر مثل هذه الأنثيين أكما منزلاء بوليسا بالموفي إبلي بنتي قتاني جربين nama sadi karena akan nama sadi masalahnya apa dah mudi asli masalah kita yo sadi rukun ni kata udah ada mereka karena terus nak masalah video dia kita ni masalah jadi wajidis wa fi masalah jadi bosum abi kan mal bosum abi kan jadi kan masalah jadi ya bo asis mo ya kuwagan kita masalah jadi fi kuwagan berlaku masalah akas yung sudah salba kita dari kita ni باب من له النصف وبهذا القدر نكتفي وصلى الله على نبينا باب نقول أهم بابا والجفاء باب نقول بابا فرائض في أهم ثلث الباقي ما جميع الله تعالى يا بريسان ساليا بيتي بريفا مكان فكينا لا انظر لو جامع بدال ديو المنجرا كسبنا يو تلا بيتي بريفا أبان سدوسي على يوجد با أبان جورا سدوسي على يوجد نقل بري أكيد بريس ये बहुत आकर रे बहुमास हैं مثلا زوجة أم إذن من مالي كرانتي سدس ابنين 10 ميغا تيجي نما جاس ما مال Egatigin, tingdem yo fritikin. Akamitti ka ama masalang kuni wadi masaila. Masalang mo danis riti kam tu. Yoka sudusi. Yoka usul masaila. أصول المسائل 7 جدا أصول المسائل 7 2
ثلاثة أربعة وستة وثمانية واثنان وأربعة وعشرون. أصول المسائل سبعة اثنان ثلاثة لو قلنا بالرسم ثلاثة أربعة ستة ثمانية 12 24 24 بريد ها أصول المسائل سبعة اثنان ثلاثة أربعة ستة 8 12 24 أصول المسائل سبعة اثنان ثلاثة 6 8 12 24 هذه الأصول المتفق عليها. أما الأصول المختلف فيها 18 6 و3 أصول مختلف فيها وهي سنأتي عليها. أما لا معنى كان يرود ما كاو راجت بوتان اتخام كان كيسام. مثلا إذا اجتمع في المسألة نصف وما بقي بوتان كتكيسا. مثلا بنت وعم، للبنت النصف وما بقي للعم عصبة لم. ثلث وما بقي من ثلاث. ربع وما بقي من 4. سدس وما بقي من 8 وما بقي من 8. 12. انظر اسمع لي يا ابو داود. كل مسألة اجتمع فيها السدس والربع من 12 من 12 لأن بينهما توافق في النصف. النصف نصفين جامع سادي نصفين أفرين 2 لا ما كان كذا لا ما بايسو جا 12 أفر بايسو سدي. كل مسألة اجتمع فيها الربع والثلث فمن 12 كل مسألة اجتمع فيها الثلث والربع فمن 12. الثلث حق له حقه هذا والربع حق له حق الزوج. حق الزوج لوجود فاعل واحد. كيف يمكن هذا؟ كيف يمكن زوجيني ربعي تلصقوني لوجود فاعل وارثهم أمي لا ثلثي كنو كم لعدم فاعل وارثهم. كيف يمكن؟ تمام. فإنت ما قلت هل فإنت ما قلت نعم تناقض. قال كل حال كل مسألة اجتمع فيها الثلث والربع فمن 12 لتباينهما تباينات في أي مسألة صورها آتني. كل مسألة اجتمع فيها السدس والثمن فمن 24 لتوافقهما في النصف. توافقهما في النصف. 3 ضرب 8
24. 3 ضرب 6 24. إيه؟ والحاصل كلمة بابا والنبر أصول مسائل ميقا إيه؟ نعم 3 4 6 8 12 24. 24. أي نصف وما بقى ميقا تجينا 2 لما تجي ثلث وما بقي 3 ربع وما بقي 4 سدس وما بقي 6 ثمن وما بقي 8 إذا اجتمع الربع والسدس من 2 10. إذا اجتمع السدس والثمن فمن والله تعالى أعلم وصلى الله على نبيه وعلى آله. هذه كجام سنة من الجنادو بابا جاكا وجنادو لا هذا هو مكان كفكبر usul lima saya botang koni tikam bota meka so ko ma tikam so la ka jani dine dala dala